الحمد لله العظيم في قدره العزيز في قهره، أحمده على القدر خيره وشره، وأشكره على القضاء حلوه ومره، والصلاة والسلام على من جاهد في الله حق جهاده طول عمره وسائر دهره، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أيها الإخوة الأكارم، إن الله تبارك وتعالى قد فضل بعض الأشياء على البعض، وقد كرم بعض الأنبياء على البعض، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. وهكذا قد كرم شهر رمضان على جميع الشهور، فجعله شهر المبارك، وجعل يوم الجمعة سيد الأيام، لأن الله تبارك وتعالى في هذا الشهر المبارك العظيم الميمون أنزل كتابه الخالد الباقي إلى يوم القيامة، الذي لا ينمحي على مر الدهور والعصور، ويبقى إلى الأبد والآباد. فأيها الإخوة الأكارم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فقال الإمام العظيم المفسر المحدث ابن الحجر الأسقلاني في تفسير هذا الحديث: من صام رمضان إيمانا أي يؤمن بالله واليوم الآخر ويصدق بفرضية الصوم فغفر له ما تقدم من ذنبه. وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا أي من يصوم طلبا للأجر والثواب، ولا يكون فيه رياء ولا سمعة ولا شهرة، بل يكون فيه إخلاص والخشوع والخضوع، فغفر له ما تقدم من ذنبه. فأيها الإخوة الأكارم، وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: إذا دخل رمضان ففتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب الجحيم وسلسلة الشياطين، وفي رواية سلسلة الشياطين. فقال الإمام الحجر الأسقلاني في تفسير هذا الحديث: فتحت أبواب الجنة كناية من تنزيل الرحمة، وغلقت أبواب الجحيم كناية عن تخلص نفس السوام من براس المعاصي والفواحش وما ظهر منها وما بطن. فأيها الإخوة، وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: سلسلة الشياطين، فقال هناك المراد الحقيقة والمجاز كلاهما. فأيها الإخوة الأكارم، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن الصيام والقرآن يشفعان للأب. يقول الصيام: أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: أي ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه، فيشفعان. رواه البيهقي في شعب الإيمان. فأيها الإخوة، إن هذا الشهر المبارك يحتل أهمية كبيرة لا يدانيه ولا يشابهه أي شهر وأي يوم وأي ساعة وأي لحظة. فأيها الإخوة، هذا الشهر المبارك العظيم أنزل الله تبارك وتعالى كتابه، فقال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه
إنا أنزلناه في ليلة القدر، أي إن الله تبارك وتعالى أنزل هذا القرآن في ليلة القدر، لأن في شهر رمضان ليلة خير من 1000 شهر، فمن تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فريضة في هذا الشهر كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. واختتم كلامي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.